حاجة مهمة لحياتنا وصحتنا، ولكن الا كنتي كتعاني من مشكل ديال الشخيره او شي حد معك في الدار فهنا كيولي العكس. الشخير مرض صامت وخطير وخاص الناس يوعوا بالخطر ديالو، فهو مسبب للعديد من الامراض المزمنة بحال زيادة الوزن، خطر الاصابة بمرض السكري، ارتفاع ضغط الدم، والله يسر حتى نوبات قلبية. الحل الوحيد اللي كيبقى ليك هو العلاج ديال الشخير، وبعيدا عن الطرق القديمة اللي معقدة وغاليه بزاف، كنقدموا ليك ولعائلتك ابسط حل لهذا المشكل الكبير، الحزام الطبي المقاوم للشخير، اللي بالاضافة انه كيهنيك من الشخير والمخاطر ديالو نهائيا، فهو غادي يسهل عليك النعاس ديالك في الليل باش تنعس في راحة كاملة، وال design ديالو مريح جدا، ما غاديش يخليك تحس انك دايرو. تخلص نهائيا من الشخير والخطر ديالو بفضل الحزام الطبي والساعد الحيوية والنشاط في كل صباح.